هنا بعد ما خرجتها من ال congélateur نحلها، باردة وجامده، ماشي جامدة جامدة بصح مليحة. تحليها كما تحلي ال pâte تاع الميرفاي عجينه. نعاوني روحك بالفرينه. لما تشوفيها لصقت لك عاوني روحك بالفرينه، ما تكثريش فرينه حتى تنشفي العجينة، غير تبعك بدي تحلي. بعد ما حليتها دروك نديرها la farce تكون بردت، la farce اللي طيبناها نديرها كاع. الصينية تاعي كبير بزاف، انا درت خطره واحدة باش ما نقعدش غير نعجن. ندير غادي نزيد هذه زيادة فرماج طري، ديري اللي عندك، وثاني ما ديريش. نزيد فرماج râpé. هنا بعد ما حليت العجينة زدت درتها فوقهم وقلعت لها الاطراف. شكلها النهائي ندخلوها طيب على 160 درجه، طيب من تحت الاولى كي تتورق ويحمروا الاطراف تاعها، شعلوا لها من الفوق بعدين نشوفوها كي طابت. نوريكم حبه كي جاتنا، نوريكم نسمعكم التقرميش. فوت الفايتي كي جات، شوف كي جات فايته، شوفوا سمعوا التقرميش. شهية طيبة في الملتقى ان شاء الله. مع السلامة.